وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهن إن أمهاتهن إلى الله ولدناهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فاحتهروا رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكين ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يؤذون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا بين أبيهم والله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم نبئهم ما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. ألم تر إلى الذين نهوا عن نجوى ثم يعودون لما نهوا عنه وتناجون بالإثم غدوان مغفرة ورسل إذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله يقولون في أنفسكم لولا يعذبنا الله بما تقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان وتناجون بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما